محتاج فلوس واخابر من؟ يلا خلي اخابر حمودي. الو، ها حمودي. هلا حميد، شلونك؟ شو اخبارك؟ شلونك زين؟ الله يسلمك حبيبي حمودي. اقول لك حمودي، انا محتاج فلوس. اي والله محتاج 150. عيني قول حميد، زين 150 باكر العصر اجيب لك. صار خالد صار. السلام عليكم. السلام. شلونك اخوي؟ هذا جهاز حبيبي. ليش هذا الجهاز؟ والله رايد 160. لا لا. والله الجهاز سعره طيب شغال 140 150 150. مشكور حبيبي. شلون؟ والله تمام ماشي. شلون؟ شنو وين؟ والله صديق. اي والله. تركيز. والله بعد هسه على جاي. ما شايفه والله. هي هو على جاي. شلونك؟ اي وين ما وين؟ السلام عليكم. ليش دقت ويا الناقصة؟ كان ما دق النفس، تدري لو لا؟ شو يسمونها هاي؟ لا قافل تليفوني. البارحة ليش تليفونه قافله؟ ما قافله انا على كيفك حبيبي. ليش؟ ما داق بك الناقصة، انا رحت بعت الجهاز. ليش بعت الجهاز؟ لا بعت الجهاز. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنا انتهت القصة. إذا عجبكم الفيديو like واشتراك بالقناة، ولا ما عجبكم الفيديو dislike.